قبل ما نبداو باش تكون لا كونسونطراسيون ديالكم او توب وتفهموا لي كور مزيان. بريميرمون ديروا لي كيت، دوزيامون بعدوا عليكم التليفون، تروازيامون سدوا السوشيال ميديا وعيشوا الكور. ليتس جو على بركه الله. السلام عليكم ورحمه الله، مرحبا بكم اليوم فيديو جديد. غادي نشوفوا اليوم لو شابيتر 3 اللي هو فاريابل الياتوار كونتينيو. الوغ شنو هي اون فاريابل الياتوار كونتينيو؟ تو سامبلومون هي الا جينا نبسطوها باش ما تجيكم شي حاجه اللي صعيبه. الوغ اكس فاريابل الياتوار كونتينيو كتعني ان اكس اوميغا اللي كنا شفنا الا عقلتو سي لونيفير ولا لو نومبر دو كا بوسيبل. سي كو هادوك لي فالور اللي كياخذ سوا ان انترفال يعني كياخذ ان انترفال كبير او لا هو كيكونوا فيه ان انسومبل دي انترفال. يعني اوترومون دي هذيك اكس دابا بحال الا شفنا في فاريابل ديسكريت كنا اكس اوميغا كتكون مثلا هي 1 2 3 وكنمشيو نحسبوا اكس تيغال لا probabilité de x est égale à 1, la probabilité de x est égale à 2, etc. دابا لا، دابا غادي تحسب la probabilité de x entre 2 et 5, la probabilité de x صغر من 5, etc. Donc avec x oméga les événements اللي فيه ce sont des intervalles, un ensemble des intervalles. مزيان، هذه c'est la variable aléatoire continue. نمشيو على بركه الله. الوغ شنو هو لوبجيكتيف ديالنا حنايا في هذا لو كور هذا؟ Premièrement, on va savoir comment calculer la probabilité d'une variable aléatoire continue. هذه أول حاجة، غنعرفوا نحسبوا la probabilité فاش كتكون عندنا une variable aléatoire continue. Deuxièmement, نحسبوا l'espérance, la variance et l'écarté. دابا باش نحسبوا هانتوما باش نحسبوا la probabilité d'une variable aléatoire continue ولا بد خاصنا جوج ديال الأدوات مهمين. داكوغ، اللي غادي نقول اللي غتكون أول وحدة la fonction de densité et la fonction de répartition. هاد الجوج هادو ce sont nécessaires باش نحسبوا la probabilité d'une variable aléatoire continue. دابا après غنشوفوا شنو هي la fonction de densité، شنو هما les caractéristiques ديالها، les propriétés ديالها aussi bien que pour la fonction de répartition. ومن بعد غنشوفوا هاد الخليط ديالهم هادو كيفاش نقدروا نحسبوا به اون probabilité. نبداو على بركه الله بلا فونكسيون دو دونسيتي. الوغ هذيك اكس مثلا سوا اكس ياك، الوغ سوا اكس اون فاريابل aléatoire continue sur oméga. f عقلوا معايا، f est une densité de probabilité, est une densité de probabilité de x. دونك هذيك f هي لا densité de probabilité، الكثافه ديال لي probabilité. فهمتي؟ كان هادشي كان غادي نديروه في اون غراف باش تفهموا مزيان. الوغ سما معايا مزيان، اش كتعني f est une densité de probabilité de x؟ يعني فاش كنرسم كيكون عندي هنايا x، داكوغ، هنايا لي فالور كاع ديال x، وهنايا f de x اللي هي لا فونكسيون دو دونسيتي. دابا فاش كنحسب لي probabilité من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني كتعطيني اون غراف تقريبا دايره بحال هكا. المهم هادشي اللي لداخل كامل سي سون دي probabilité ديال x، ديال كاع لي فالور اللي تاخذ x. مزيان، دونك هادشي اش كتسمى، هادشي اللي لداخل densité de probabilité. هادشي علاش هادي كتسمى densité de probabilité. وهادو اللي لداخل بلوطو لي probabilité ديال من ديال x، ديال كاع لي فالور اللي تاخذ x من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني. حيت x كما قلنا هنايا r، هنايا x كاينه في الانترفال r حيت كبيره. داكوغ، دابا اش كتعني مثلا الا خدينا وسط x، خدينا مثلا ناخذ شي لون اخر، الا خدينا هنا a وخدينا هنا b، هذا سي ان انترفال. لا probabilité ديال هاد الانترفال اللي لداخل راه هو هاد لا سيرفاس اللي هنايا، هاهي فوالا. هاد لي probabilité اللي هنايا كاملين تحت لا كورب راه هما لا probabilité ديال x، هادو راه هي لا probabilité ديال x entre a et b. وإلا عقلتو فاش كنا في الباك ولا في الاناليز قريتو انه فاش كتكون عندنا لا سيرفاس
في une courbe راه c'est l'intégrale. Donc إلا بغينا نكتبوها بطريقة أخرى غادي نقولوا أنه pour tout intervalle A, B, la probabilité de X entre A et B راهي شنو؟ هي هذاك ليغ ديال لا كورب ما بين A و B اللي هي l'intégrale من A ل B ديال هذيك الفونكسيون دو دونسيتي دو X. دابا عرفت، دابا بدات كتقرب لكم شويه فاش مهمه لا فونكسيون دو دونسيتي. ها فاش مهمه، راه ملي غنديروا لها لانتيغرال من A ل B غتعطينا البروبابيليتي دو X entre A et B. دابا باش ما نكثروش الهضره غادي نشوفوا شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها ونشوفوا معايا. Premièrement, هذه من اهم لي بروبريتي ديال لا فونكسيون دونسيتي اللي ما خصكمش تنساوهم وتخدموا بهم بزاف. سي كو l'intégrale plutôt, désolé, l'intégrale من moins l'infini plus l'infini ديال f de x dx est égal 1. chose qui est normal لحقاش هنا عندنا من moins l'infini plus l'infini هادشي كامل اللي لداخل شحال يساوي؟ غيساوي واحد لحقاش لا somme des probabilités كتساوي واحد. الحاجة الأخرى c'est que f est continu sur R كما كتشوفوا ما وقفتش ما كاينه حتى شي نون كونتينيتي، راه كامله كونتينيو. ولا ديرنيير شوز سي كو اف بوزيتيف ديما بوزيتيف سور ا بي. هي ما جا خديتي فيه راه اف لي بوزيتيف، داكوغ. نقدروا نقولوا ان اف دو اكس كبر من 0 بور توت اكس ريال. علاش؟ لحقاش تو سامبلومون راه لا بروبابيليتي دو اكس راه لي توجور كبر من 0. عمرك تسمع شي بروبابيليتي صغيره من 0. دونك دابا عرفتوا لا فونكسيون دونسيتي ديال اون فاريابل اكس كنمثلوا بها لي بروبابيليتي ديال اكس. ملي كنديروا اكس اون فونكسيون دو اف دي اكس كنمثلوا كاع لي بروبابيليتي اللي كاينين سو فورم دون كورب. وهاد لا بروبابيليتي كتكون هاد لا كورب كتكون موان لانفيني بلس لانفيني. هذاك ليغ ديالها كامل هو التوتال ديال البروبابيليتي اللي هو الانتيغرال من موان لانفيني بلس لانفيني تيكال 1. الا بغينا نحسبوا شي حاجه الوسط، شي انتيغرال، شي انترفال الوسط، نحسبوا لا بروبابيليتي ديالو راه هي ليغ سو لا كورب ديال هذاك الانترفال اللي غنديروا ليه تا هو انتيغرال. وغنكونوا فهمنا لا فونكسيون دو دونسيتي. نمشيو دابا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. تبعوا معايا. لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتجمع واحد العلاقه كبيره بزاف. شنو هي؟ كتجمع علاقه سيغ مع لا فونكسيون دو دونسيتي. سما معايا، سي كو لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كنرمزوا لها باف كبيره، داكوغ. الا درنا ليها الاشتقاق راه هي لا فونكسيون دونسيتي، داكوغ. دونك شنو؟ دونك لا فونكسيون صغيره، لا فونكسيون دو دونسيتي راه هي c'est la dérivée de la fonction de répartition. La fonction de répartition les f كبيرة c'est la primitive telle الأصلية primitive de f. يعني هكا كيفاش كنعرفوا وحدة ونجبدوا منها الاخرى. اي زيدوا من بعد هادشي فاش غنفهمي احنا غادي نشوفوا. قلنا f est une primitive de fonction densité f. هاد لا فونكسيون دي ريبارتيسيون حتى هي راه عندها لي بروبريتي ديالها كيف ما شفنا قبيله. و parmi les propriétés ديالها c'est que هاد لا فونكسيون دي ريبارتيسيون elle continue sur R. D'accord. وهاد اف اكس est croissante. انا غنرسمها لكم في لاكور كيفاش كتكون. est croissante sur R. Z fx est à valeur dans 0,1. ما كتفوتش 0,1. elle est toujours entre 0,1. désolé هذا مسدود. واللي خاصكم تعقلوا عليهم مزيان بحال قبيله
هنايا بزاف كاع هي انه ليميت ديال x طون فيغ موان لانفيني ديال تي بلوتو، حيت هادي غنسميوه تي ديال اف دو تي. هنا x يعني كترجع لا فاريابل x الى تيغال زيرو. ها اول حاجه تعقلوا عليها، لا ليميت ديال تي ولا ديال ديك لا فاريابل على حساب شنو خديتي كي طون فيغ موان لانفيني راه هي زيرو، ولا ليميت ديال تي طون فيغ بلوس لانفيني اف دو تي هنا x يعني ديال لا فاريابل x تيغال 1. دونك هادو الله يرضي عليكم عقلوا عليهم مزيان لحقاش انتريسون هما ولا بروبريتي ديال الفونكسيون دو ريبارتيسيون من موان لانفيني بلس لانفيني تيغال 1. هادو انتريسون. الوغ هي كيفاش كتكون في لاكورب ديالها؟ كتكون تو سامبلومون كتكون عندي اونتر 0 ها 0 و 1 كتكون دايره بحال هكا تقريبا ولا هكا. فوالا هنايا في موان لانفيني طون فيغ 0 نحيدو هادي، في بلوس لانفيني طون فيغ 1. شفتو؟ داكوغ. دونك هادو هما اللي تعقلوا عليهم مزيان في لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. دابا احنا عرفنا هادشي، دابا كيفاش نحسبوا هذيك لا بروبابيليتي. داكوغ، كومون كالكولي سيت بروبابيليتي. الا بغيتو تدعمونا وتشجعونا باش نعطيو اكثر، ما تنساش انكم ديروا سبسكرايب، جيم لاباج فيسبوك وبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم، وهكا ان شاء الله غنفاليديو كاملين مزيان. حنا غندويو على دابا ديزولي. دابا فاش كنقول لك سمعوني، فاش كنقول لك كالكولي لا بروبابيليتي دو x entre a et b، سي سامبل. دابا تعرفوا كيفاش فونكسيون دونسيتي وفونكسيون دو ريبارتيسيون غيعطيونا لا بروبابيليتي. هادي شناهي؟ هادي كنا قلنا الا مشينا لهاديك لا كورب دو دونسيتي راه هي من a ل b، هي هاد لا بروبابيليتي اللي هنا ياك ولا لا، اللي هي شنو؟ اللي هي الانتغرال من a ل b. دونك هي من الانتغرال من a بلوتو سمحوا لي من a ل b. استناو حنا مالنا علاش غادي نبقاو مزربانين بحال هكا. هذا راه مع المانيبيولاسيون ديالو صعيب، داكشي علاش كنتلف مره من a ل b ديال من ديال f دو x d دو x. داكوغ. هادي الا بغينا نخدموها بالطريقه اللي كنعرفوا شنو هي الانتغرال هادي، سي كو كنديرو هنايا لا بريميتيف. وشنو هي لا بريميتيف ديال f؟ راه هي f كبيره، هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون. دونك هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اون a et b، وكتعوض هي f de b moins f de a. فوالا، يعني الا كانت عندك لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديجا كاينه وبغيتي تحسب اون بروبابيليتي اونتر a et b، غتعوض نيشان في لا فونكسيون دو ريبارتيسيون f de b moins f de a، ما محتاجش دير الانتغرال لا والو. فهمتيني؟ دابا الا شفنا p de x صغر من a، هي شنو؟ هي من موان لانفيني ل a ديال لا فونكسيون دو دونسيتي. علاش تقول لي علاش؟ شوف معايا مزيان. من موان لانفيني ل a هي a من موان لانفيني، دونك هي هادشي كامل، دونك هي الانتغرال من موان لانفيني حتى ل a. صافي. هادي عاوتاني شناهي؟ هي f كبيره اللي هي فونكسيون دو ريبارتيسيون موان لانفيني a. شنو قلنا الفونكسيون دو ريبارتيسيون في موان لانفيني تيغال كومبيان؟ زيرو. دونك شنو بقات؟ اف دو ا. وهذه حتى هي غادي نستعملوها بزاف وعقلوا عليها الله يرضي عليكم، سي كو بي دو اكس صغر من ا ديريكتومون هي اف دو ا. يعني اي عدد بي دو اكس صغر من اي عدد راه هي اف كبيره ولا لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال داك العدد. هذه سي تري انتريسون، عقلوا عليها. دابا غادي نعطيو دي فورمول هكا باش نسهلوا العمليه، نكتبهم لكم كاملين في دقه واحده ونشوفوهم. فوالا كيف ما كتشوفوا لا probabilité de x صغر من a
راه هي لا بروبابيليتي دو اكس اصغر قطعا من ا. ملي كتكون عندنا اون فاريابل الياتوار كونتينيو با غراف بحال الاصغر قطعا الاصغر منها تساوي، ماشي بحال ديسكريت. ردوا البال، هي من موال انفيني الانتغرال من موال انفيني بلس لانفيني ديال اف دو اكس لا بروبابيليتي دو لا فونكسيون دو دونسيتي تي دو اكس اللي هي اف دو ا. شفنا غير دابا شويه. دابا الا كنا نحسبوا بي دو اكس كبر من ا، يعني بي دو اكس اكبر قطعا من ا هي 1 موان بي دو اكس صغر من ا. يعني فاش كانت عندنا ديك لاكو فاش قلت لك هذه هي ا من موال انفيني ل ا ها هي، ومن ا بلس لانفيني هي هذه. دونك من ا بلس لانفيني راه هي واحد كلشي موان من ا الموال لانفيني. ديزولي. دونك هي ا موان بي دو اكس صار من ا اللي هي ا موان اف دو ا. و بي دو اكس اونتر ا و بي لا بروبابيليتي باش نحسبوا اكس ما بين ا و بي راه هي عاوتاني هادو بحال الا بدلتيهم بحال الا خليتيهم. اون فان كونت هي الانتغرال من ا ل بي ديال اف دو اكس اللي هي اف دو بي موان اف دو ا. وردوا البال واحد الفخ اللي يقدروا يديروا لكم هو تكون عندك اكس. اكدوا لي حنا من الاول خدامين في اكس فاريابل الياتوار كونتينيو. اكس يقول لك كالكولي لا بروبابيليتي دو اكس تيغال مثلا ان نومبر مثلا 10 20 ا، راه كتب ليه 0 توجور تيغال 0. داكور. ملي كتكون عندنا فاريابل الياتوار ديسكريت. دابا نمشيو نشوفوا ليسبيرونس لا فاريونس كيفاش نحسبوهم. غنديروا ان بتي اكزامبل وفي الفيديو الجاي نشوفوا ان شاء الله، ولا غالبا فيديو اكزامبل وقيلا ما غيقدناش باش نديروا اكزامبل في هاد لا فيديو. دونك غادي ندخلوا في اكزرسيس نيشان وقيلا في الفيديو الجاي ان شاء الله. Alors, d'abord نشوفوا l'espérance, la variance et l'écart type. Donc, pour calculer l'espérance, dans le cas d'une variable aléatoire continue, ce que تكون عندنا l'espérance l'espérance de x qui est une variable aléatoire continue de densité f, hein, يعني ديما de densité f راه هي شنو؟ c'est e de x هي l'intégrale من موان l'infini plus l'infini de x f de x t de x. Voilà. تحسب intégrale من موان l'infini plus l'infini x fois f de x اللي هي هذه راه fonction de densité. La variance tout simplement d'une variable aléatoire continue de densité f هي l'espérance de x carré moins l'espérance de x. شنو هي l'espérance moins l'espérance de x le tout au carré. شنو l'espérance de x au carré ديال x carré هي l'intervalle moins l'infini plus l'infini ديال x carré moins fois f de x tx moins هذه راه نكونوا حسبناها غير قبل x f de x tx هذه كامله au carré. بيان سور هاد x f de x ما تخلعوش، راه غادي الحساب ديالهم ما نحسبوهم انتغراسيون باغ بارتي وغادي نشوفوا هادشي في ليكزارسيس ان شاء الله. ايوا ليكار تيب اسهل حاجه هي راسين ديال لا فاريونس. وغنكونوا سالينا نوتر بارتي الاولى في الشابيتر الثالث. غادي ندير لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اون فيديو على شي اكزرسيس ولا دو باش تفهموا اكثر. ولا كاينه اون كيسيون ما تنساوش تحطوهم في لي كومونتير، دعمونا ببارطاج كومونتير ما تنساوش، وان شاء الله غادي تفاليديو كاملين. تهلاو في راسكم.